السلام عليكم. في هذا الفيديو غادي نكملوا لي سيري دي فيديو اللي درنا على لا بواط ا ميرفاي، وغنوصلوا اليوم للشابيتر 5 وغنشوفوا كوم دابيتود لي بيرسوناج لي زيفينمون برينسيبو لي ليو، غنشوفوا الشخصيات والاحداث والاماكن اللي كتدور فيها الاحداث الرئيسيه والثانويه من لا بواط ا ميرفاي. نمشيو على بركه الله. alors ce mercredi donc le récit chapitre 5 غيبدا لنا le narrateur يتكلمنا على mercredi واحد الاربع. ce mercredi le maître d'école, qui est le maître d'école? C'est le frère. On dit le maître d'école ou bien le frère ou bien le maître de l'école coranique est heureux فرحان على غير العاده ديالو. دونك حنا شفنا في لي شابيتر لي دازو ان هاد لو فقيه لو ناراتور دانا لو بورتري فيزيك اي مورال ديالو، دانا الوصف الجسدي والذهني ديالو. قالنا ان هاد لو فقيه توجور كوليرو، ديما غاضب. مي سو ميركودي لا elle est heureux. شوف معايا هنايا est heureux et même le narrateur est étonné، مستغرب كيفاش هاد الفقيه heureux et gentil avec les écoliers، وظريف مع les écoliers مع التلاميذ. لا غيزون ou bien لا كوز، الدافع ولا السبب دو سون بونور، لو بونور السعاده. شنو هو السبب ديال السعاده ديالو؟ اي ليفينمون دو لاشورا، حيت قربات عاشوراء. هنايا دونك في هذا لو شابيتر 5 il reste 15 jours pour célébrer l'Ashura، بقات لهم 15 يوم باش يحتفلوا بعاشوراء. اوكازيون، واحد المناسبه بور لا ريفيكسيون دو ليكول. دونك علاش الفقيه ناشط فرحان؟ حيت قربات عاشوراء، وانه غيطلب للتلاميذ ان الاباء ديالهم يساهموا بالفلوس ولا باي حاجه باش يحتفلوا بعاشوراء وباش يجددوا هذيك المسجد، انهم يصبغوه بالجير، انهم يبدلوا دوك الحصاير، انهم يعمروا هذيك دوك اللامبات بالزيت باش يضويو اتسيتيرا. alors les enfants sont libérés pour le reste de la journée. الفقيه غيعطي التلاميذ نص نهار خاوي، راحه، عطله، ما غيقراوش العشيه ديال ميركودي. هادشي علاش لو ناراتور اكزولت، يعني لو ناراتور اي تري هورو، فرحان بزاف ملي غيقراش العشيه. سيت جوا، هاد الفرح اي موديفيي بار لابسونس دو لا مير، غيتعكر الفرح ديالو بسبب الغياب ديال الام ديالو. فاش غيرجع سيدي محمد للدار ما غيلقاش الام ديالو. كي بارتي افيك لالا عيشه، اللي لالا زبيده لا مير دو ناراتور سيدي محمد مشات عند لالا عيشه. شفنا في شابيتر 4 كو لالا عيشه a raconté à la Zubida le problème de son mari Moulay Al-Arabi avec son associé Abdel Qader. لالا عيشه عاودت لالا زبيده على المشكل ديال راجلها مولاي العربي مع الشريك ديالو عبد القادر. دونك شفنا ان لو ناراتور lorsqu'il est revenu du مسجد، من رجع من المسجد ما لقاش الام ديالو. alors lorsque la mère est de retour، فاش رجعت الام ديالو للدار، elle، regardez elle c'est la mère. ديما عافاكم فاش تكونوا كتقراو ردوا البال مزيان هاد لي برونون بيرسونيل. فاش تشوف elle هي شكون هادي، يعني دوك سي لا مير. فاش تلقى il خاصك تعرف على من كتعود. alors elle chuchote aux voisines l'histoire de son ami. دونك لالا زبيده فاش رجعت للدار غتعاود للجارات كاملين القصه ديال لالا عيشه، المشكل ديال لالا عيشه اللي عند راجلها مولاي العربي. كل وحده غتعاود لها في ودنها هاد المشكل وتقول لها تحتفظ بهذا الشيء السر، ما تعاودو حتى شي واحد. مولاي العربي شكون هو؟ شنو عاودت لهم؟ مولاي العربي لو ماري دو لالا عيشه غويني، كنقولوا بالدارجه في بعض المناطق ترونت ليه حياته، يعني غويني يعني وقع في المشاكل، ترون، تمشكل. باغ لو بروسي، هنا بروسي ملف ولا القضيه، يعني عنده واحد القضيه، رفع قضيه روندو اون فافور دو سون انمي. الانمي هو العدو. دونك كي الانمي دو مولاي العربي، شكون هو العدو ديال مولاي العربي؟ هو عبد القادر. دونك شكون يربح هذه القضيه؟ هو عبد القادر. دونك مولاي العربي غيكون عنده هذا عبد القادر كان خدام عنده في الاول، عاونوا مولاي العربي، دخلوا عنده المحل الورشه، علموا الصناعه ديال لي بابوش ديال الشراب والبلاغي، داروا معاه شريك واخا ما عطاش فلوس، وفي الاخر هذا عبد القادر غيرفع دعوه على مولاي العربي كيدعي فيها انه ذاك المحل عنده فيه النص، وانه دفع النص في المحل، يعني راس المال ديال المحل دفع فيه النص. وزاد نكر انه مولاي العربي كيتساليه الفلوس. ونشوفوا في القصه ان مولاي العربي فاش غتعاود لالا زبيده الرجله ان مولاي العربي كان سلف لعبد القادر الفلوس باش تزوج، باش كرا الدار اتسيتيرا. دونك
مني مولاي العربي خسر القضيه وبغى يمشي ليه المحل ديالو، غيمشي ليه لاتوليي الورشه، شنو غيوقع؟ سا فام اللي هي لاله عائشه فون تو لي بيجو، فوندغ فون غتبيع تو لي بيجو الحلي المجوهرات اي موبل والاثاث ديال الدار qu'elle possède اللي كتمتلكو pour que celui-ci puisse s'installer dans un nouvel atelier باش الراجل هذا يدير واحد نوفيل atelier واحد المحل جديد واحد الورشه جديده. Au moment où la mère achève la relation de son récit من بعد فاش كانت الام لاله زبيده كتحكي للجارات ديالها المشكل ديال مولاي العربي الراجل ديال لاله عائشه وهما في الدار في لا ميزون دو لا فويونت في دار الشوافه، شنو غيوقع؟ غيسمعوا واحد لورلومون، واحد الصراخ ديشيرون ساليف، غيسمعوا واحد الصراخ واحد الغوات. شنو وقع؟ اون فيي اسكلاف، واحد العبده، دونك اسكلاف يعني عبده، انفورم لي فام، دونك عبده هي مراه كتكون خدامه، كانت في شحال هادي في المغرب كتكون البشره ديالها سمراء، كتكون كتخدم خدامه عند شي واحد كتسمى اسكلاف. دونك هنا اون فيي اسكلاف انفورم لي فام، غتخبر لي فام. دونك فاش العيالات لاله زبيده في الدار مع رحمه مع فاطمه بالزاويه كانت كتحكي لهم، سمعوا الصراخ غيطلعوا للسطح باش يعرفوا السبب ديال هذا الصراخ منين جاي. غيلقى واحد العبده في السطح اللي حدا الدار ديالهم غتقول لهم كو سيدي محمد بن طاهر، عقلوا على هذه الشخصيه وعلى هذا الحدث، ان كوافور دو سون ايتا فيان دو مورير، يعني واحد سي محمد بن طاهر اللي هو حلاق مات. صحيح هنا خاصنا نعرفوا لي بيرسوناج، الشخصيات، حنا عندنا شخصيات معروفين هما لي بيرسوناج برينسيبو كيتعاودوا، سيدي محمد، لاله زبيده، لاله عائشه، رحمه، فاطمه بالزاويه. زاد بيرسوناج اخر دابا هو اللي هنايا شخصيه ثانويه اللي هو سيدي محمد بن طاهر. لو ليو المكان ديال الاحداث كنا في الاول فاش بدينا كنا في لو مسيد، قلنا ميركودي فاش لو فقيه تكلم التلاميذ على عاشوراء. دابا هنايا هاد الاحداث كاينه في لا ميزون دو لا فويونت في دار الشوافه، لاله زبيده مع لي فوازين مع الجارات ديالها كتحكي لهم لافير ديال مولاي العربي مع سون اسوسيي، وفي واحد اللحظه كيسمعوا الغوات والصراخ غيطلعوا للسطح غيتلاقاو بهاد لا فيي اسكلاف اللي عتعاودهم كو سيدي محمد بن طاهر ان كوافور دو سون ايتا فيان دو مورير. شوفوا شنو يوقع لنا. Alors la mère, اللي هي لاله زبيده va présenter ses condoléances. لاله زبيده غتمشي تقدم تعازي à la femme du défunt، لزوجة المرحوم. يعني هذاك سيدي محمد بن طاهر لو كوافور فاش مات، لاله زبيده غادي تمشي تحضر هذاك ماشي الجنازه ولكن تعزيها، وغيبقى يبكي، وسيدي محمد غيمشي مع الام ديالو وغادي يوصف لنا هذوك العيالات كل وحده شنو كتقول. شي وحده كتبكي على الام ديالها كتفكر الام ديالها، شي وحده كتفكر الراجل ديالها غيوصفهم لنا اتسيتيرا. الوغ لو ناراتور لاكومباني غيرافقها، دونك سيدي محمد غيمشي مع الام ديالو. لورسكيل روفيان شي لوي فسيدي محمد غيرجع للدار من بعد ما مشى مع الام ديالو للعزاء، وغيوصف لنا داكشي اللي شاف واللي سمع، وغيرجع للدار. شنو وقع لو ناراتور؟ لو ناراتور سونج غيفكر على لا مور اي على لونتيرمون، غيبقى يفكر في الموت وفي الدفن. هنا سيدي محمد غيبقى فيه الحال انه شاف شي ناس كيتدفنوا ومعاهم بزاف ديال الناس اللي غاديين في الجنازه ديالهم، وكاين شاف شي ناس اللي ما غادي معاهم حتى واحد، غاديين غير جوج الناس ولا ثلاثه اللي هازين هذاك المحمل، وغيشعر بالحزن. والاب ديالو شنو غيدير؟ معلم عبد السلام فاش غيشوف ولد ديالو سيدي محمد الحزين غيعاود له واحد القصه. شوف هنايا بور لو كونسولي باش يواسيه يخفف عليه، لو بير معلم اللي هو معلم عبد السلام لوي راكونت اون هيستوار، غيعاود ليه واحد القصه ديال ان بوتيكي. بوتيكي يعني واحد مولا بوتيك، مول الحانوت. معلم عبد السلام غيعاود سيدي محمد القصه ديال واحد مول الحانوت باش يبين ليه ان واخا هذوك الجنازات اللي كيكونوا غاديين فيهم غير شويه ديال الناس راه كيكونوا معاهم ملائكه كيرافقوهم، يعني باش يخفف على سيدي محمد باش ما يبقاش فيه الحال. يعني باش مره اخرى سيدي محمد الا شاف شي واحد غادي تدفن وما معاش بزاف ديال الناس يعرف بلي راه كاين معاه الملائكه وما يحسش بالحزن والظلم. دونك غيعاود اون هيستوار علاش؟ افان دو بوغياتا لاجل لوي فير كومبروند باش يفهموا كو سيغتان مور سون اكومباني دانج، بعد الاموات سون اكومباني كيكونوا مرفوقين تابعينهم دانج او بارادي. لونفون
sombre pourtant dans une tristesse profonde. مع ذلك فاش مشى سيدي محمد ينعس باقي triste. Donc elle a pourtant une tristesse profonde, واحد الحزن عميق. Il pense qu'elle va mourir. سيدي محمد بقى كيتفكر الموت ديالو. بقى يتخيل الموت ديالو. Et se met à imaginer son propre cortège. وبقى كيفكر في الموكب الجنائزي ديالو. Donc cortège هو الموكب funèbre جنائزي. Il s'endort en faisant des rêves. Le narrateur s'endort en faisant des rêves. غينعس وهو كيحلم بهذا الموت وكيتخيل الموت ديالو وغيتخيل الجنازة ديالو. En se réveillant le matin, فاش فاق الصباح دابا في اليوم الموالي، elle est dispensée d'aller à l'école coranique. ما غيمشيش ليكول كورانيك، ما يمشيش للمسجد. دونك هنايا غيفيق معلم عبد السلام الصباح فاش شاف في الليل ان سيدي محمد كان حزين وكان كيحلم بالموت وعيان، غيقول لاله الزبيده بلا ما تصيفطون المسجد. اي il est gratifié d'un beignet وغتعطيه ماما واحد البيني يعني السفنج. سيدي محمد suit les activités journalières des femmes. سيدي محمد غير واحد اللحظه وهو جالس في الدار غيبقى يحكي لنا ويتكلم لنا على العيالات ديال لا ميزون دو لا فوينت وديك دار الشوافه شنو كيديروا ديك الانشطه اليوميه ديالهم ديال التشطاب التخمال هاد اللي كطيب هاد اللي كتدق في المهراز etc. ابخي من بعد ذلك فاش غيعيا ما يشوف هاد العيالات اشنو غيدير il s'occupe à réciter le Coran avec ardeur. غيبقى يعرض القران وهو كيلعب بحال شي دري صغير كيلعب وكيدندن بالقران كيغني كيقرا القران اللي كان حافظ في المسجد. il arrête sa psalmodie غيتوقف على لا psalmodie هي التلاوه ديال القران. هاد لو فيرب هاد لو نون غيتعاود بزاف لا بوط ا ميرفي. et sort sur le palier lorsque sa mère lui offre une chaînette de cuivre. ماما غتعطيه واحد السنسله صغيره ديال النحاس. دونك لاله زبيده غتعطي سيدي محمد واحد السنسله صغيره ديال النحاس، هو غيشد هذيك السنسله وغيغسلها وغيحكها مزيان حتى تولي جديده. Mais le chat amaigri de Zineb lui vole la chaîne. ولكن زينب اللي هي بنت رحمه واللي قالنا لو ناراتور انه كيكرهها عندها واحد القط. هذا القط غيجي حدا سيدي محمد، سيدي محمد غيبقى يلعب مع داك القط غيحط ليه ديك السنسله في العنق ديالو، القط غيهرب صايي. ولكن سيدي محمد اشنو غادي يعتقد؟ يعتقد ان زينب هي اللي صيفطات القط يسرق ليه الشانات ديالو وسيدي محمد غينوض يدابز مع زينب. Donc la chaîne, donc mais le chat amaigri de Zineb lui vole la chaîne qu'il a nettoyée avec une grande application et s'enfuit. Croyant que c'est la fillette qui l'a chargé, la fillette اللي هي زينب qui l'a chargé كلفاتو de la lui voler. هي اللي كلفاتو يسرق ليه هاد لاشينيت. شنو غادي يسمع هاد il donc قلنا هنا il renvoie au narrateur. Il se précipite alors sur elle غيمشي كيجري عند زينب. et une violente dispute هي واحد المخاصمه violente عنيفه éclate entre les deux ennemis. غتبدا واحد المدابزه عنيفه ما بين جوج ديال لي زينمي اللي هما الاعداء اللي هو سيدي محمد وزينب. وهنايا غيتسالى هاد لو شابيتر ان لو ناراتور فاش غيجيو يفرقوهم العيالات غطلعوا ماماه للدار وغيمشي ينعس وهو كيبكي. هنا غيسالي شابيتر 5. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا هاد الشابيتر 5 و لي زيفينمون برينسيبو. كانت شي حاجه مرحبا بها في التعليق ديالك في التعليق اللي ما فهمش شي حاجه، الا كان شي تساؤل شي ملاحظه. بالتوفيق للجميع، الله يعاونكم. إن أعجبك الفيديو لا تنسى الإعجاب والاشتراك في القناة.